شحال هادي فاش كنت كاري خوتي المغاربة العزاز، كنبغي نطلع غير التصبين، الحوايج ديال التصبين للسطح، اقسم لك يمينا ما كيخلوني الجيران نطلع للسطح الحوايج ديالي، وكنشرهم غا في الدار ديال الكرا. اقسم لك يمينا الا كيغملوا دوك الحوايج بالظل لان ما كيشوفوش الشمس. وسهل عليا الله تعالى، شريت الدار ديالي الحمد لله والشكر لله. راه البانكو قداش مليح حتى لهنا للقنت، كنشر الحوايج ديالي في الشمس كيقيلوا في الشمس، وكنشر المانطات يتشمشوا هنايا في البانكو. الحمد لله ما كنشوفش كاع السطح، اقسم لك يمينا ما كنطلع للسطح. مرة وحده اللي طلعت للسطح ملي رحلت لهنا، راني رحلت للدار ديالي دابا راه عام وشي شهرين، رحلت في شهر 9 ديال العام اللي داز، دابا راه شهر 11، هذا عام وشهرين هادي وانا في الدار ديالي. مرة وحده اللي طلعت للسطح. وتبارك الله عليكم وشكرا اخوتي العزاز اللي عين الله تعالى ما غادي يعوش سيدي ربي الحبيب سبحانه وتعالى عز وجل. حقروني الناس منين ما كان عندي والو، ولكني سلمت الامر ديالي لسيدي ربي الحبيب سبحانه وتعالى عز وجل، سهل عليا وليت لاباس عليا الحمد لله والشكر لله. الدار ديالي هي هذه. هذا راه ال rideau ديال السرجم ديال الصالون، ال rideau كبير قدو قداش تبارك الله ما شاء الله. الله يحفظكم.